طيب ركز معي، عندنا 10 كلمات مهمة مشتقة من الكلمة keep. keep going تعني استمر. keep calm تعني ابقى هادئا. keep quiet التزم الصمت. keep in touch ابقى على تواصل. keep up واصل التقدم. keep away ابقى بعيدا. keep a promise أوفي بوعدك. keep the change احتفظ بالباقي. keep a secret احفظ السر. keep in mind ضع في عين الاعتبار أو ضع في اعتبارك. أتمنى تكونوا استفدتم، ومعكم الرحمن.